عسلامة الناس الكل. باش نقدم لكم حبايبي وخويا وعشيري والدنيا الكل، باش نقدم لكم حكاية صغيره. ريت مقدمات هذيا نتاع كل الناس اللي قاعدة تعمل في حكايات تو. هيا وينكم؟ هاي على عجلة يا ودي، ديما راهو جونا باهي الحمد لله، صح ستار خمنا لاباس، قدر الله ما شاء فعل، جات باللطف الحمد لله يا ربي. فهمتني؟ برشا عباد تحكي و برشا عباد طلعت برشا حاجات، اما راني الحمد لله صح ستار، لا عندي لا سكر، لا عندي لا مرض، لا عندي حتى شيء. كيما قلت لكم راه العروق نتاع ساقي مسدوده، فهمني، à cause من الدخان والشيخة والحكايات هذيك الكل. الحمد لله توا لاباس، قاسينا المشتى، فهمني كيفاش، مشى معها البلاء الحمد لله يا ربي، فهمني، قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله ربي على ما عطيت، الحمد لله ربي على ما خذيت. نشكر برشا الشعب التونسي وقف معايا، بالرسمي شعب محلاه، ما توقعتش انا كيكا باش يقف معايا حتى عباد يتنبر كيفاش يسبوا فيهم وكل شيء، معناها بالرسمي شعب عظيم. زاد الشعب الجزائري والليبي والمغربي والعباد اللي تعيش لبرا زاد كيفاش وقفوا معانا، فهمني كيفاش، يرحم والديهم وكل شيء، فهمني. الحمد لله انا رجعت صح ستار. نهارين اخرين طبيب قال لي تروح، c'est bon. هو قال لي روح اليوم، ما قلت له نزيد نهارين اخرين خاطر ما عادش استانس بالمورفين ممكن ولا savoir. اما كهو خويا، ان شاء الله نهارين اخرين نروح وباش نرجع نمسكو كالعاده، نرجع نمسكو. نحضر لكم برشا موزيكا، كتبت برشا لهنا حاجات ندرى كيفاه، حضرت برشا موزيكا. نشكر الساعة الفنانين اللي جاوا وكل الممثلين، سياسيين، فهمتني، ميديا والعباد اللي وقفت معايا الكل، يرحم والديكم. نديكم وردة من القلب للقلب، نحبكم يا أقوى شعب في العالم، يا أقوى شعب تونسي ما يفضلكش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.